السلام عليكم شباب، رمضان كريم. اخوان، وصلت الوجبة، ببغاء الدر الهندي، انتاج عراقي، موجود الوان: ابيض شكري، سمائي، رصاصي، اصفر ليموني، كنيور الاناناس، درة اخضر، درة ابيض، درة حبري، درة اصفر، درة بنفسجي. البنفسجي محجوزات. عندك هنا درة، العفو، نيبالي، نيبالي الامريكي، غندور عين حمراء، cockatiel شكري عين حمراء، درة اخضر، درة اخضر. اللي يحب يشتري رقمي موجود وعنواني موجود. هاي طيور خير من الله، صحة ونظافة خير من الله. كربلاء، شارع البوبيات، عمود 64.